يصعب مع ما تتخذه وزارة الداخلية من إجراءات أمنية مشددة وآليات لحماية منافذ البلاد الشرعية عمليات التهريب. لذلك يتساقط المهربون وتحبط مخططاتهم التي تضر باقتصاديات البلاد. هنا وبميناء الدخيلة محاولة لإحدى شركات الاستيراد والتصدير لإدخال ألعاب نارية لداخل البلاد في حاوية قادمة من إحدى الدول الأجنبية، بالرغم من أنه محظور استيرادها. محاولة أحبطتها الإدارة العامة لشرطة ميناء الإسكندرية البحري، وضبطت 1375 طردا من الشماريخ والألعاب النارية مختلفة الأشكال والأحجام تزن 20 طن. ومع توالي جهود الإدارة العامة لشرطة ميناء الإسكندرية البحري لإحباط عمليات التهريب، نجحت الإدارة في إحباط محاولة لتهريب 4 ملايين عبوة مستحضرات تجميل عبر ميناء الإسكندرية البحري لداخل البلاد، مختلفة الأشكال والأحجام ومجهولة المصدر وغير مسدد عنها الرسوم الجمركية، والتي قدرت مع غرامة التهريب ب40 مليون جنيه. الكميات كانت مخبأة بحاويات قادمة من إحدى الدول الأجنبية، مشمولها المشروع كبريتات الصوديوم.